تخمر واحد وكل. يا سرحان يا سرحان، اهبط على روحك ما تمثلش. السلام عليكم. سامحني سامحني بالله، لحظة. يا قاعدين شد بلاصتك. سرحان سرحان سامحني لحظة. stop. لا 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 لا، اقف. نحبوا نفسروا لهم شنو صار اليوم. ليه باش نفسروا لهم شنو صار اليوم؟ اهبط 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 لوطا، اهبط لوطا، اهبط لوطا. يا الولاد بالله شدوا بلايصكم، يا الولاد يا الولاد شدوا بلايصكم بالله، شدوا بلايصكم، شد بلايصكم تفهم العباد كل شيء شنو صار اليوم. ايه السلام عليكم. السلام عليكم. نحب نوضح كيفاش انتم تمثلوا شكون؟ انا نمثل روحي، نمثل الثورة، نمثل روحي يعني، وانا نحافظ على الامانة اللي صوتي باش نعطيه الناس نظام، ما نعطيوش الناس تجمعيه. بنت حمام لم، ونحن ولاد حمام لم ما نرضاوش بالشيء هذا اللي صار اليوم، باش نكون الناس كل ما يعني متفاهمين الحاجة هذه. فما برشا ولاد صحابي من التكتل، وانا مانيش كنت التكتل، اما كنت الانسان هذاك اللي يحكي اللي هو حياته كاملة يحارب في الفساد، وهو الفساد متجسد على ساقيه جاي نحن الحمام لم. واني باش نعطيكم لمحه على سي خميس خصيله، عرفت لمحه. حتى حد ما يتكلم، خليه يتكلم على سي خميس خصيله، عضو في التجمع الدستوري الديمقراطي من عام 87 لعام 94 بريمو باهي، عضو في الديوان مصطفى الشرفي، واللي ما يعرفش مصطفى الشرفي ما يسالش. باهي نبداو. مكلف بالمنظمات الطلابيه، وتعامل مع البوليس السياسي، وفي التعامل مع البوليس السياسي تسبب في اعتقال العديد من الطلبة المناضلين، الانسان المناضل اللي يحكي لكم عن الفساد. باهي بعد كان ضمن القائمة المترشحه رئاسة الرابطة الوطنية لحقوق الانسان برئاسة السيد توفيق بودرباله، الهدف منها ضرب شكون؟ ضرب المطالبين بالمحافظة باستقلاليه الرابطة بقيادة مصطفى بن جعفر، تويكا نلقاوه في التكتل. باهي نمشيو اللي من بعد، مازال راهو برشا حاجات. ايوا باهي، من المساهمين في تردي وتغيير المنظومة التعليمية في تونس. OK، بالنسبة لل10 سنين اللي قال عليهم اللي هو منفي، ال10 سنين هذيك هو ملحق اجتماعي بقنصليه باريس في فرنسا. الله اعلم عاد انسان هذايا مناضل. اي السلام عليكم. حبيت حاجة برك نقولها لكم، راهو هو ولد قربه وما ينجمش يدور فيها قربه. 20 سنة تالي متهم بمحاولة اغتصاب فتاة في الشركة الوطنية لسكك الحديد التونسية في الرابطة. تعاود نفس الحكاية. انا مدام الصفي نخاف عليك تقعد بحذا انسان مريض، انسان complexé كيف هذاك. والسلام عليكم، وما نتشرفوش بيك في حملم باسم ولاد حملم. السيد هذايا اللي يحكي لكم على برنامج السياحة والامن، احنا عايشين في امن، عايشين في امن بفضل ربي وفضل الثورة وفضل الشباب والكهول والنساء والصغار. مش هذايا شخص كيما هذا ماضيه اسود يجي هنايا باش يشوه التكتل ويشوه ويزيد يقولوا للحملين مش متربين وكلام. انا باش نقول لك يا استاذ، انت كنت ديكتاتور في الميكرو. هذه حاجة قال يا سيد، قال كلام، اما باش نجاوبك. العين بالعين والسن بالسن. انت الكلب وانت المسخ وما تحشمش. من غير ما تدافع عليه حد.